طبعا خابرون حسين وتمارا عازمين على فطور وعلي وها. السلام عليكم. ها اخوي حسون، قالوا لي تعال، ردت اجيب لهم بقلاوه وياي، قلت ما طب ايدي فارغة، بس كلها معزله. وانا بعد عيد وجاب العباس. يا الله، اللهم صل على محمد وال محمد. يجينا صايم من وقت يطلع بالدرج. السلام عليكم. اخوي الله يساعدك، شلونكم؟ طب حتى يجيكم شبعان يجوها على هذا الدرج. رمضان كريم. شلون الصحة؟ الله يحفظك. نعاد علينا وعليكم بالافراح. والله عندي يا الله. والله عندي يمكن عطبت لنا. يا حبيبي انت مو قطع وش السفر؟ صار له ساعة يفرش وشغل المايك. طفيها وافرش يا اخوي. يا الله. جرها جرها. يلا بس انا. بس شنو القصة مال السفرة؟ خارطة مال المغرب. حلو. يعني احلى شيء ببيت حسين وتمارا، اخدم نفسك بنفسك. هذا البوفيه ايش قد حتسون؟ عمي بالعباس معزبي. الله يسلمك. تمارا الغالية، رمضان كريم، ينعاد عليكم بالصحة والعافية. اهلا. اللبن اللبن حبايبي. طبعا مو عبالكم بس انه محضرين مفاجآت كلش هواي، انتظروا. يابا هسه خلينا نكذب على العالم، اعطينا مجال. يا الله طيب قلبي. طبعا البوفيه اليوم عندنا يا الله هسه اشوفكم الاكل حبايبي، تعالوا ويانا. شوف اللبن بالنعناع والله. اوه شوف صلوات على محمد. لا تهم. حسين ما عندنا خضرة بس رشاد. حبايب قلبي هاي مرقة تشيز شنو؟ هذا تمن تمن. ها تمن تمن. هلي هلي صلوات صلوات. وقفوا. يا الله حبايبي. طبعا هاي الزلاطه ما ظل شيء ان شاء الله، ادعوني. يا الله ايش كم خبزه تريد بهذا؟ هذا اثنين. بس لا تسولف مثل 3000. لا والله بس وحده ثانية، واحدة هسه بس وحده. ما ظل شيء. هلا حبايب قلبي، هلا صار انت الشغلات والعباس مو عبالكم. صلوات. هلا الخضراء، اركض اركض. صايم. هلا هلا با حبايبي، هي شوية. جيب الزبيب. هذا الزبيب الزبيب حبايبي، هي الضربة بالزبيب. يا الله ما ظل شيء. السمكة حسين. السمكة ابويا بيها سمك. وين السمكة؟ وعلي سمع السمك. يا الله. طرشي مدبس حسين. طرشي مدبس. طرشي مدبس. اي حسين خلي. مدبس. الطرشي بس المي باقي ايش يسوي؟ هذا ايش حاطين عليه بلنجو؟ لا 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 هذا مدبس مدبس. هو انت صار لك ساعة هنا تشرب طرش اليوم. حبة البركة في حبة البركة. صلوات على محمد حبايبي، هذا طرشي مدبس. هل تشوف السهم في سهم؟ لا. هذا الشيء. باخذ وحدة لك هاي. اي والله هي بس وحده. عوف مو انا الخطار، بس صلي على محمد. يا بان الخطار. والله ما ادري حسين خوي انا بعد ما جيت. بعد ما مأذن وتمارا كانت الطرشي. بعد ما لا لا هاي اعلانات طالعة. قل لي لله انا ما لي علاقة. اعلانات طالعة. كان مقبول ان شاء الله ورمضان كريم. والله علينا وعلينا. مطلوبه مطلوبه ورا العيد، مطلوبه يوم. ما طلعت طرشي. يا الله نقطت نقطت. يا الله وش وقت الزخه، شو وقت الزخه يا معود. يا الله. كريم. دقوس. يلا حبايبي. زين وين السمكة؟ السمكة ما ادري والله، دق عليها حسين. السمكة وين السمكة؟ السمكة بس دق. يا الله يا ام البن، يا ام البن. تعبانة ما تقدر تصعد؟ اجيت اجيت. يا الله. ابو السمك. اهلا. اجا ابو السمك، اجا ابو السمك. الله لا يحرمنا منك حبيبي. لقيها طبت يا كريم جايب قدام كريم. طلعت بالدين. لا حسين لا فتوى روح لك مو قدام كريم. لا. لو طلعت بدين السمت. قولوا يا الله. يلا يلا عادي، مشي مشي. يلا يلا ما يخالف، يلا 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 سهله. ايش وقت تبغى؟ راس الشهر غير. ما ادري كان ها. راس شهر حاسب علي. يا انا الله. ما تعيد الحساب. صلوات على محمد. يلا يا الله. بس لازم صغيرة تمشي. يما. لا، هاي شفته ثانيه. صلوات صلوات. يما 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 يما، فدوى لله، ايش طالعه يما؟ ايش هالجمال هذا يما؟